السلام عليكم اصدقائي وصديقاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير. اجيو حبايبي نشارك معكم الفيديو ديال اليوم ديال القديد بمطيشه، ويلا بينا بسم الله. هنايا حبايبي درت الماء في الكوكوط سخون. هنا عندي البصله وعندي الخليع مقطع طرف صغار، وعندي سكنجبير وشوية نيوره. ما غاداش ندير الملحة دابا حتى نذوقو، وعندي من طبيعة الحال زيت العود. صافي دابا غادي ندير مغرفه ديال زيت العود، وغادي نشوف الا بان لي نزيد غادي نزيد. تويمه وشوية ديال نيوره. هنايا خويت البصله. صافي دابا غادا نحطها على البوطه تشحر شوية. كيف كتشوفوا هنا زيت شوية، زيت مغرفه واحدة اخرى ديال الزيت حيت بانت لي مازال خاصني الزيت. وصافي غادي ندير الخليع وغادا نخليه كيطيب مزيان. هنايا زدت معلقه ديال التحميره كنت نسيتها وذقتها زدقات مسوسات، زدتها شوية الملحة حيت كيف كتعرفوا الخليع اصلا مالح. ايوا وغادا نخليها طيب ونمشي نوجد la sauce. ها نتوما دابا la sauce ديالي ها هي كتوجد. وهنايا عندي الملوخية وعندي الربيع. صافي الخليع وجد، جبدته من الطنجره. في نفس الطنجره غادي ندير مطيشه. منين غادا طيب مطيشه درت عليها الخليع. ايوا صافي خليتها تشحر مزيان. من بعد درت عليها الملوخية. فاش شفت الملوخية طابت هنايا درت الربيع. ايوا صافي كنخليه يتشحر مزيان وكنطفي عليه. دابا راه واجد، غادا نطفي البوطه. ايوا صافي حبيباتي الخليع ديالي كيوجد على هذا الشكل هذا، كيجي بنين وغزال يا سلام. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوه. بهذا الفيديو ديالي كيكون وصل للنهاية ديالو، خليتكم على خير. السلام عليكم.